الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على صاحب النبي في الغار والمزار خلافة خليفة النبي بلا فصل خليفة بلا فصل للتحقيق إمامنا أبي بكر الصديق وعلى الناصر بالصواب والعادل بالكتاب إمامنا عمر بن الخطاب وعلى الشهيد المظلوم حين تلاوة القرآن إمامنا عثمان بن عفان وعلى ناشر العلم والهدى أسعد الله الغالب إمامنا علي بن أبي طالب وعلى أزواجه المطهرة خصوصا على خديجة وعائشة وحفصة وعلى بنات النبي الأربع زينب ورقية وكلثوم وفاطمة وعلى الشهيدين الإمامين الحسن والحسين وعلى أمير المؤمنين كاملا في الإيمان أمير معاوية بن أبي سفيان وعلى كل الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين اللهم انصر من نصر دين محمد واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد ولا تجعلنا منهم صلى الله عليه وسلم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله